السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا نتعلموا كيفاش نديروا نخدموا ب يوزر فورم. يوزر فورم هي اون فenêtre اللي كان نديروها باش نديروا مجموعه ديال العمليات في واحد لو فيشي. يعني بمعنى اخر واحد لا فenêtre اللي كنكريو فيها دي فنا دي بوتون وتنكريو فيها دي شون دو سيزي باش كتكون عندنا اون سيزي اوتوماتيك في واحد لو فيشيي اولا في واحد لا فوي اكسل اللي كنبغيو لوتيليزاتور ما يقيسهاش. الوغ منين كنجيبو هاد دا لا فenêtre دونك تيخصنا نخدمو بلو في بي ا فين في الفيزيوال بازيك هنا. دونك توجور في هاد المنيو هذا ديفلوبور فيزيوال بازيك ياك، وغنمشيو نديرو ديريكتومون انسيرسيون يوزر فورم. يوزر فورم 1 ها هي عطانا السميه ديالها يوزر فورم 1. دونك هنا كنبدلو لا ديمونسيون ديالها من هنا من هاد البلاصه. الوغ هنا كتبقى السميه ديالها يوزر فورم 1 هنايا، وهنا الا بغيت نبدل ليكريتور هنا يوزر فورم 1 غادي نجي للكابشن هنا هاد البلاصه هادي وغادي نبدل كابشن. غنكتب باغ اكزومبل هاد لا فenêtre شنو غندير فيها؟ غندير فيها فenêtre دو سيزي ولا نعطيو ان نون فورم دو سيزي forme de saisie. Alors, نبداو directement la création ديال les boutons ou ديال les champs de saisie. Alors, une fois تنضرب على هنا دونك تتخرج لي هنا بواط اوتي اولا ندير افيشاج بواط اوتي. ها هي بواط اوتي هنا كتحيد، وهنا ندير افيشاج بواط اوتي ها هي جات. الوغ هنا غنمشي ديريكتومون هنا هادي اللي مكتوب فيها ا بي زون دو تكست. جو كليك ياك ونجي هنا نختار لومبلاسمون ديالي وندير اون زون دو تكست. الوغ غنختار لا زون دو تكست الاولانيه ها هي الاولى ياك، ندير اون زون دو تكست وحده اخرى على حسب لي كولون اللي غادي ندير فيهم لا سيزي ديالي. الوغ لي كولون اللي غندير فيهم لا سيزي باغ اكزومبل هنا نرجع لو فيشي اكسل ديالي كاين عندي هنا موا كونتيتي شيفر دافير بريم. هاد بريم هذا فيه اون فونكسيون ياك. في الاخر غادي نشوفوا كيفاش غنديروا لا كوبي ديال لا فونكسيون حتى هي تزاد في لانين الاخرانيه. الوغ حنا غنكتفيو بالكرياسيون ديال لي شون ديالنا ديال ثلاثه ديال لي شون نسميهم لو موا لا كونتيتي و لو شيفر دافير. رجعوا لا فينيتر ديالنا هنا. الوغ هنا الاولانيه ها هي نجيبو هنا الوسط بور لا ميزون فورم. الوغ غناخدو عاوتاني شون دو سيزي هنا وغنجيو غندير واحد اخر ثلاثه. الوغ الاولاني هنا باش غنعطيوهم ان نو. الوغ غنجي هنا الانتيتولي وغنكتب هنا ديريكتومون وحدها. الوغ هنا غنكتب اشنو قلنا هنا في لونتيت. الوغ لونتيت كاين عندنا موا كونتيتي و شيفر دافير. الوغ غنجي هنا نكتب موا دو بوين. هنا عاوتاني غناخد كونتيتي ها هي كونتيتي وهنا غندير عاود شيفر دافير ديالي. فوالا هنا شيفر افير دو بوين. هنا غنديرو حتى هنا دو بوين. فوالا من بعد الواحد يقدر يدير اون ميزون فورم اللي هي بيرسوناليزي. دونك هنايا بوغ باش نعرفو حنايا كيفاش نديرو لا سيزي ديالنا. دونك هنا الوغ هنايا غنكريو دابا لو بوطون ديالنا اللي غنديرو فيه لو كود ياك. لو بوطون ديالنا غنسميوه دابا هنا هذا غنسميوه فاليدي باغ اكزومبل فاليدي. داكوغ دونك فاليدي ها هو.
الوغ باش نكزيكوتيو هاد لا فورم ديالنا ياك يسوفي باش نجي لهنا اكزيكوتي لهاد البوطون هذا بلاي اكزيكوتي فوالا هاهي لا فورم ديالنا مزيانه فوالا فاليدي باقي ما كاينش فيها ان كود دونك ما كدير ليكزيكسيون ديال حتى حاجه دونك جو فيرم هنا باش ندير ان بوطون اللي كيسد ليا لا فورم ديالي دونك غندير هنا ان اوتر بوطون هكا ياك ونسميوه باغ اكزومبل فيرمي داكوغ دونك غنبداو بهاد لو بوطون فيرمي هادو بوطون فيرمي غادي ندير دو كليك عليه ياك وغادي يعطيني اشنو خصني نكتب في هاد لو بوطون الوغ هاد لو بوطون هذا غادي ندير باش نسد اون فونيتر غنكتب ديريكتومون ان لود هنا مي اونطري الوغ هاد ان لود هي فيرمي مي سميتو اون فاريابل اللي كتعني لينا لا فونيتر اللي محلوله اون كور الوغ ندير بلاي هيا فيرمي هو سد ليا لا فونيتر ديالي الوغ غنمشي دابا هنا غنديرو اشنو غنكتبو في لو كود ديال فاليدي الا بغينا نديرو فاليدي صافي دير خصنا نكتبو هاد لو موا اللي كاين هنايا تكتب لينا في لا سيلول ديالو لا كونتيتي تكتب في لا سيلول ديالها و لو شيفر دافير حتى هو الوغ هذا شاك زون دو تكست كتكون عندها كيكون عندها ان نون اللي غادي نعرفوه في لو كود هاد لو نون هذا هو هذا نيم تكست بوكس 1 هذا فيه تكست بوكس 2 هذا فيه تكست بوكس 3 داكوغ الوغ غادي نجي دابا لفاليدي غندير عليها دو كليك ها هو عطاني هنا بريفيت سوب كوموند بوطون 1 ها هو بوطون 1 شنو غادي ندير فيها دونك غادي ندير فيها ليكريتور ديال هادوك لي تكست في لي سيلول دونك اشنا هي لا سيلول اللي غنكتب فيها دونك بور فير سامبل غادي ناخدو دابا ديريكتومون بلا ما نحسبو حنا غنقولو حنا بحال الا عارفين هاد لا لين ديالها دونك هنا بي غنكتبو هنا في بي 14 دونك بي 14 و سي 14 و دي 14 داكوغ غنجيو هنا وغنكتبو رينج ونحلو البارونتيز ونديرو guillemets ونكتبو لا ريفيرونس شنا هي دونك بي 14 ونسد البارونتيز داكوغ دونك هنا شنو غادي ندير فيها هاد الرينج شنو غادي ندير فيها دونك غندير بوين وغنكتب فاليو لا فالور ديال رينج اشنو كتساوي ليا تكست بوكس 1 داكوغ نجي هنا عاوتاني نكتب رينج بارونتيز الوغ بي سي 14 ياك ونسد guillemets بوين فاليو ايغال شنو تكست بوكس box 2 لا ميم شوز عاوتاني بور تكست بوكس 3 حتى هي ندخلوها في رينج اشنا هو رينج دي 14 رينج دي 14 حتى هي الوغ ونسد البارونتيز بوين فاليو ايغال تكست بوكس 3 نكتفيو بهاد لو كود هذا وغنشوفو شنو كتبنا هنا دونك بي و سي و دي اون فيريفي هو بي و سي و دي بي 14 سي 14 دي 14 الوغ غادي نرجعو لو كود ديالنا وغنديرو اكزيكوتي وغنديرو لو موا شنو هو باغ اكزومبل هو جونفيي
ياك لا كونتيتي غنختارو نكتبو اون كونتيتي فوالا الشيفر دافير ديالنا تا هو 1 مليون باغ اكزومبل ياك فاليدي فوالا ها هو كتب لي هنا لي دوني ديالي حطهم لي هنا في لي لين دونك جونفيي ها هو هذا دار لي هنا لا كونتيتي ودار لي هنا لو شيفر دافير داكوغ دونك هنايا غادي يبقى ليا باش ندير لو هذيك لا فونكسيون ديالي نهبطها هنا من هنا نهبطها هنا داكوغ غندير دابا فيرمي وغادي نمشي لا فونكسيون ديالي شنو هي غنمشي لفاليدي لو ديال فاليدي دو كليك عليه ها هو داني هنا غادي نجي هنا اونطري اشنو غادي ندير غادي نكتب اون خاصني نسيليكسيوني هذيك لا سيلول دونك خاصني جو مو بوزيسيون سور لا سيلول هذه ياك وندير la copie, d'accord? Je me positionne sur E13, d'accord? On accepte range, on fait parenthèse, alors, on fait parenthèse, on accepte E13, E13 égale, on a E13 point select entrée بهاد la fonction هذه select كان sélectionner là je me positionne sur la cellule d'accord alors je reviens dans la ligne et je mets عاوتاني destination ou là غندير sélection la sélection ديالي اللي sélectionnait alors sélection point autofill autofill هذه la sélection je copie les données ديالها d'accord espace وغنكتب هذوك la copie فين غنديرها غنكتب ليها غنقول له destination ياك destination deux points égal شنو هو range نحل parenthèse ياك وندير guillemets وغادي ندير E13 deux points من E13 ل E14 ياك بحال لا سيليكسيون ديالي العاديه E13 غنهبطها ل E14 داكوغ وندير ان اسباس وغنكتب له لو تيب ديال لا كوبي كيفاش غادي يكون تيب ايغال اكسل كنكتبوها غير اكس ال فيل ديفولت alors ce sont des mots en anglais le VBA c'est en anglais d'accord donc type Excel file default ça fait entrée هنا كاين عندي une faute alors type كيفاش كتكتبها type alors destination خاصها عندها deux paramètres range وخصنا نديرو لا سيباراسيون بيناتهم une virgule هيا un virgule alors هنايا type default d'accord هنا نديرو دابا un essai alors stop démarrer هنا نديرو le mois ياك le mois ديالنا شنو هو مثلا février la quantité une quantité chiffre d'affaires d'accord validé alors غنشوفوا هنا شنو درنا alors ها هي لا سيليكسيون ديالي هبطات هنايا
كيما بغينا. داكور. دونك غنديرو فيرمي ياك، وغنمشيو دابا شنو غنديرو. سوبوزون كو هاد لو طابلو هذا درنا اون لين وخصنا نزيدو اون اوتر لين ياك. شنو المشكل دابا؟ حنايا في لو كود ديالنا عطيناه 14 ديريكتومون، عطيناه لا لين 14 ديريكتومون، وهنا باش نكوبيو كوبينا 13 14. دابا خاصنا شاك فوا ملي نبغيو نديرو فاليدي خاصو يزيد في لا لين الاخرى، يدير 15 يدير 16 17 اكسيتيرا. الوغ غادي نجيو لو كود ديالنا وغادي نمشيو ديريكتومون فاليدي. اشنو غادي نديرو من قبل هنا؟ دونك خاصنا اون فاريابل اللي غنسميوها ال ياك، غنديكلاغيوها بور ديكلاغي اون فاريابل كيما درنا في الفيديو الاولاني. دونك غنديرو ديم لا فاريابل باغ اكزومبل، غنعطيو اون فاريابل ال لين از، غنعطيوها ان نومبر اونتيي انتيغر. داكور. هيا ال عندنا هي اللي غنديرو فيها هذاك لو نيميرو ديال لا لين. لو نيميرو ديال لا لين منين غادي نجيبوه؟ الوغ غنديرو ال، غنديرو فيها لو نيميرو ديال لا لين. هيا لا فاريابل ال ايغال لو نيميرو ديال لا لين. منين غنجيبوه من هاد لا فونكسيون هادي ورك شيت. ورك شيت هي لا فوي اللي كنخدمو فيها. ورك شيت فانكشن لا فونكسيون ديال لا فوي ياك بوين. الوغ كاينه اون فونكسيون سميتها count سي count هكا count ا افيك ا، ونحل بارونتيز. داكور. وخصنا نعطيها البارامتر. شنو هو البارامتر؟ هو غنحل لاكولاد وغنقول ليها لا غتحسب ليا لا كولون كامله ديال سي. لا كولون سي هي سي دو بوين سي، ونسد لي زاكولاد والبارونتيز. داكور. دونك هنايا خدينا لو ال درنا فيه لو نومبر دو لين اللي عامرين. كاونت ا هي اون فونكسيون اللي كتعطيني لو nombre de lignes qui ne sont pas vides, les عامرين. داكور. دونك غادي ندير اونطري ونهبط لتحت وغادي نقول الوغ ال درنا فيها لو نومبر دو لين. لو نومبر دو لين اللي هو دابا هو هاد 14 ياك. دونك هاد 14 غنحيدوها ونرومبلاسيوها ب ال. كيفاش غنديرو ليها؟ دونك غنديرو بي، غنخليو بي بوحدها وغنزيدو عليها بهاد اند ال. داكور. لا فاريابل ال هنا لا ميم شوز حتى هي سي، وغنجيو هنا قدامها وغنديرو اند ولا فاريابل ال. دونك تيلصق لينا هذاك لو نومبر اللي كاين ال مع بي. دونك بي و لو نومبر اللي كاين و سي لو نومبر اللي كاين. دونك دي لا ميم شوز حتى هي ياك، وغنديرو هكا وغنديرو اند وغنديرو ال. داكور. اوكي حط ليا لو نومبر ديالي. الوغ هنا لا ميم شوز غنجي هنا او 13 ياك. الوغ او 13 شنو هي؟ او 13 هي لو نومبر ديال هو لو ديال لو نومبر دو لين. لو نومبر دو لين. الوغ او اند ال تا هو. داكور. ولكن هنا خاصنا نديرو واحد حاجه اللي هي بلس 1. داكور. علاش؟ باش يزيد لينا في لا لين اللي تحت منها. بلس 1 باش يزيد لينا في لا لين اللي تحت منها. هو حسب لينا لو نومبر دو لين ويزيد لا لين اللي تحت منها. وهنايا خاصنا نديرو لا سيليكسيون ديال او ياك، لا لين اللي حنا واقفين منها اللي واقفين فيها الاخرانيه اخر لين، وياخذ منها باش ياخذ منها لو هذيك لا فورمول. داكور. وعاد يزيد هنايا 13. دونك غنخليوها 13 غتبقى هي لا لين ديالي هي ال. داكور. 13 غنديرو هنا اند عاوتاني ال. داكور.
وغنحلو عاوتاني الكيومي ديال او، ها هي نعزلوها بوحدها حتى هي، ونديرو اند، و 14 هنا شنو هي ال بلس 1، ال بلس 1. داكوغ. اوكي الوغ شنو درنا هنا؟ دونك هاهما كيومي اند ال، هنا اند وحده اخرى، فوالا كيومي اند ال بلس 1، ونحيدو الكيومي ديالنا هادي ال بلس 1. داكوغ داكوغ. ها هو دابا عطيناه ان نيميرو اللي هو اوتوماتيك. داكوغ. دونك غندير بلاي باش نشوفو اشنو غادي يعطينا. نورمالمون خاصو يزيدنا هنا لا لين ديالنا يتزاد هنايا. الوغ غنكتبو هنا فيفريي، غنزيدو مارس باغ اكزومبل، مارس، ياك. هنايا غندير الكونتيتي ديالي اون كونتيتي، وهنا ان شيفر دافير. داكوغ. ها هو فاليدي، ها هي زادنا دابا في لا لين الاخرانيه، ودار لينا لا فونكسيون ديالي هبطها. داكوغ. بور لا ميز اون فورم، او ديال لا ميز اون فورم ديال لهاد لا فينيتر، وديال لي كولور، وديال كومون باش نخرجوا هاد لا فينيتر من افيك ان بوطون. هذا غنشوفوه في ان فيديو قادم ان شاء الله. كنتمنى هذا الفيديو يكون فادكم، والى فيديو اخر ان شاء الله.